تصدقين؟ اشتقت حق عمي. انا اللي اشتقت لك. شلون تشتاقين لي وانا وياك؟ انت طول عمرك وياي اصلا، بس انا توني اللي احس فيك. تدري سالم، بس لو اني سامعه كلام ابوي وتركه عنادي كان الحين انا اسعد وحده بهالدنيا. بس انا عمري ما تخيلت بيوم انه ممكن حب الاخوة هذا ينقلب حب صجي. الحمد لله اللي جمعنا ويا بعض. وايد كنت ادعي انه يصير هذا الشيء. الله يعطيني اخلاصك. تتعبين. انا ابي شيء واحد منك بس، ابيك توعدني طول ما انت معاي بكون اسعد وحده بهالدنيا. اوعدك. سالم، انا ما ابي اقول اني اعشقك، بس بديت احبك. يعني قبل انا حاولت وما قدرت كلش، بس الحين الحمد لله اني قدرت. انت نعمة مستحيل ان انا اطوفها. يمكن عشان كذي ابوي يحبك لهالدرجة، ولا مستحيل احد يطوف هالشقردي هذا. ما شاء الله ما شاء الله، نص السوق صار لكم. ها؟ ايه هذه حلالي وحلال ناصر، احنا شراكة الحمد لله. الحمد لله، قلنا لك دش معانا، منك الشغل ومن المراكب. ايه عادي مو مشكلة، نوقع اتفاق. لا لا ابو سعود، هذا بخيل وانا مالي خلق صراحة. إيه جعس جعس. يا شباب اللي فات مات خلاص، احنا عيال اليوم. ايش رايك؟ نفكر في الموضوع. شوف انت بكره هالوقت تعال لنا ونرد عليك. لا اليوم مش حق بكره. لا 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 باكر باكر باكر. لا يبا شنو باكر ما باكر؟ اسمح لي الموضوع طلع يا ابو سعود. ناصر خالد،